يسعد أوقاتكم. رح نعمل اليوم معكم وصفة حلا كتير تقليدية وكتير قديمة اللي هي الدحدح الفلسطيني. هي إحدى الوصفات القديمة جدا واللذيذة وكل أفراد العائلة بحبوها. بتمنى منكم تشتركوا معي بالقناة وتفعلوا الجرس ويلا نتابع الطريقة سوا. أول شي هون أنا عندي 4 أكواب سميد. أنا اخترت هون السميد متوسط الحبة. رح نضيف 4 أكواب في بولة. بعد هيك رح أضيف كوب من الطحين، ورح أضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر بالإضافة لمعلقتين كبار من الحليب البودرة والمعلقة صغيرة من الخميرة، بالإضافة لكوب من السكر ونص معلقة من الكركم وربع معلقة من الملح. رح أخلط المواد الجافة كلها مع بعض. بعد هيك رح أنزل السمنة. أنا عندي هون كوب من السمنة، رح أحتاج كوب ونص. رح أضيفه بشكل تدريجي. أضفت أول شي كوب من السمنة ورح أبدأ أفرك السمنة مع السميد بهالشكل هاد. فيكم تستخدموا النص التاني ممكن زيت. أنا هنا استخدمت كوب ونص سمن. هلأ راح أفرك السميد بالسمنة بهالشكل هاد لغاية ما أحس إنه حبات السميد تغلفت كلها بالسمنة اللي عندي وصارت عندي قوامها بهالشكل هاد. بعد هيك عندي كوب من الحليب السائل. راح أبدأ أعجن السميد شوي شوي لحتى أوصل لقوام عجينة لين. راح أستمر بإضافة الحليب بشكل تدريجي وأحاول أعجن السميد عندي لحتى نوصل لهذا القوام. هلأ بدي أحضر للحشوة. عندي كوب من السكر الناعم بالإضافة لكوبين من السميد. راح أضيفهم في بولة على جنب. راح أضيف عليهم تقريبا كوب من الجوز المفروم، هاد شي اختياري، بالإضافة لكوب من جوز الهند ونص كوب من القرفة المطحونة ومعلقتين من السمنة. راح أفركهم مع بعض لحتى تختلط كل المكونات مع بعض. أنا هون حطيتهم في صحن كبير ليسهل علي الشغل أكتر. بعد هيك أنا راح أحتاج تقريبا كوب من القطر. راح أضيفه بشكل تدريجي. ضفت أول نص كوب وراح أخلط الحشوة اللي عندي بالقطر لحتى أوصل لقوام تكون مش متماسكة كتير ولا كتير مفكفكة. بعد هيك أضفت النص التاني من القطر وهيك صار شكلها تقريبا إني لما أمسكها أحس إنها تمسك في إيدي بهالشكل هاد. هلأ أنا كنت مريحة عجينة الدحدح على جنب تقريبا 4 ساعات، وهلأ هيك بعد ما قعدت 4 ساعات راح نبدأ بتشكيلها. راح أخد صينية الفرن، راح أدهنها بالسمنة بهالشكل هاد مثل ما انتو شايفين، وأخد نصف الخليط السميد اللي عندي وأفرده بالصينية بهالشكل هاد. طبعا انتو ممكن تختاروا صينية بايركس او تيفال، هذا حسب المتوفر عندكم. بعد هيك راح احط الحشوة فوق الطبقة الاولى من السميد واحاول افردها بايدي مع الضغط الخفيف على الحشوة بهالشكل هاد لحتى توصل الحشوة لكل اجزاء الصينية مع ضغط خفيف حتى ما تفك معنا وقت ما نخبزها. وهيك انا تقريبا جهزت الطبقة الثانية. هلأ للطبقة الثالثة طبقة السميد راح اخد منها اجزاء واحاول افردها بايدي مثل ما انتو شايفين، ونحطها على الطبقة الثانية ونحاول نفردها شوي شوي بايدينا بهالشكل هاد لغاية ما نخلص الكمية الثانية كاملة. طبعا اذا التزمتوا في هذه المقادير اللي اعطيتكم اياها راح تطلع عندكم الكمية مظبوطة تماما. هلأ هيك تقريبا انا خلصت الطبقة الثالثة وراح اعمل فيها نقوش بالشوكة بهالشكل هذا، او ممكن تستخدموا ملقط الكعك حسب المتوفر عندكم. راح اعمل فيها هذه الاشكال وادخلها الفرن. طبعا الفرن لازم يكون محمى من قبل. وهيك تقريبا بعد ما جهزتها دخلتها الفرن على درجة حرارة 180. اخذت تقريبا 30 دقيقة. طبعا في ناس ممكن بعد ما تطلع من الفرن يضيفوا عليها القطر، لكن انا بفضل انها تكون بدون قطر. وهيك صارت وصفتنا جاهزة. حلا جدا لذيذ وسهل وطعمه مختلف. بتمنى منكم انكم تجربوه وتحكوا لي رأيكم في التعليقات. وإذا عجبتكم هالوصفة شاركوها مع أحبابكم، وما تنسوا تضلوا تتابعوا كل جديد وغريب على قناة مشماش. وألف صحة وهنا.